قبل أقل من سنة من اليوم كان هذا السجن مليان بالبشر، كانت هي المهاجع عم تعج بالبني آدمين. كان هذا السجن كل يوم عم بيولد جثث لأشخاص إلهن أقارب، إلهم ناس، إلهم أولاد، إلهم زوجات خارج هذا السجن. كان هذا السجن لسه مليء بالناس. هذا السجن اليوم أبوابه مفتوحة وفاضي، ما فيه ولا سجين، ولسه بيقولوا لك ما في شيء تغير. لك يا حبيبي لساتنا عايشين، ولسه هي الأماكن موجودة وشاهدة على إنه كل شيء تغير، وإنتوا لسه مصرين تزوروا التاريخ. وبإذن الله التاريخ ما بيتزور، لأنه كل شيء تغير. ممكن عليك ما في شيء تغير، اللي تغير إنه ولي نعمتك انشال وراحت نعمتك وصرت يتيم الأسد. أما بالنسبة لنا ولكل السوريين كل شيء تغير حبيبي، صدقا كل شيء تغير.